السلام عليكم. في اولترا هاوس كنامنوا باللي كل واحد عنده طريقته الخاصة في السفر ديالو، وخصوصا فين غادي يمشي وعند من غادي يمشي، لانه اي مسافر كيف ما كان نوعه دائما كيبغي السفر ديالو يكون سهل ويكون flexible. ففي هذا الفيديو ده غادي نهضر على اول ميزة كاينه في اولترا هاوس ma، واللي هو نظام البحث. نظام البحث في اولترا هاوس مغاير تماما على الانظمة البحث اللي كاينين في les plateformes التقليديين، لانه كاينين ثلاثة ديال الطرق باش تلقى العقار اللي غادي يناسبك. الطريقة الاولى هي نظام البحث اللي فقط كتكتب غير المدينة اللي باغي تكري فيها، ف automatiquement كيخرجوا لك غير pieces اللي الناس حاطينهم باغيين يكريوهم. والنظام الثاني هو نظام على الخريطة اللي كيساعدك بسهولة انك تمشي للمدينة وتزومي عليها باش تشوف جميع الاثمنه اللي كاينين في هذيك المنطقة وتقرر نتايا اش من عقار اللي عجبك باش تكريه. وثالث حاجة هو نظام ال categories. هذا النظام هذا كيعاون الناس انهم يلقاو space بالقوانين اللي باغيين هما. كاينين بزاف ديال ال categories اللي محطوطين على ال plateforme، تقدروا تدخلوا للموقع ultrahouse.ma وغادي تلقاو جميع العقارات اللي محطوطين، وغادي تختار ال catégorie اللي كترتاح فيها وغادي يطلعوا لك فقط العقارات اللي باغي انت في هذيك المدينة بالمعايير اللي باغيهم نتايا، فكتسهل عليك انك تكري وانت مرتاح وعارف عند من غادي تمشي. فهذا الفيديو هذا خفيف ظريف، فقط بغيت نقول لكم باللي اولترا هاوس حاليا فاتحة دراعه لجميع les hosts اللي باغيين يحطوا spaces ديالهم في الموقع، باغينكم تكونوا شركاء حقيقيين معنا. واخيرا اولترا هاوس ma غادي تكون هي الشريك لاي مغربي باغي يسافر، غادي تعاونوا المنصة باش يلقى العقار اللي باغية هو بالمعايير اللي باغيهم هما بالثمن اللي باغية هو، وكتضمن ليه الحماية سواء ليه هو كمسافر وسواء ايضا ال host اللي غادي يستقبلو ان شاء الله.